الكشفية ب1500. نعم، الكشفية ب1500. الحشوة الوقتية ب1500. استاذ، الدائمية سواء بيضة أو بلاتين. يعني يسمونها الحشوة الملغمية. يعني السوداء هاي ب3، والحشوة البيضة ب3، وتنظيف الأسنان يعني ب1500. زين، ما تخسر انت؟ أنا الحمد لله، بس اكو اطباء يقول لك هاي المواد نشتريها بفلوس. اي صحيح استاذ، اسمع. يقول لك هذا اليهودي، كان واحد يهودي يشتري الشاي بسعر ويبيعه بنفس السعر. قالوا له: يا ابي اليهودي، انت شو تحصل؟ قالوا: ما حصل الصندوق. فانا بالنسبه لي انا ما اخسر استاذ. ليش؟ لان مراجع يسد مراجع. بارك زين. الله فيك. اكو حشوه كبيره، اكو حشوه صغيره، فواحد يتراوس وحده. زين عين استاذ، وهذا عمل انساني استاذ. الانسان هو شنو؟ الحمد لله، شو انا ماكل شارب، متقاعد، عندي راتب اخذ مليون وربع بالشهر، فانا ما خسران شيء، مو صحيح استاذ؟ بلى صحيح. الحمد لله، هذا عملي وانا رجال متبرع بايدي. انت واحد من الاطباء صبور. القلائل اللي الله يمثلون يعطيك. الانسانيه.